شنو تريد محمد؟ كباب لحم، كباب جوا وايد. طبعا اخذ كباب شباب مثل ما تشاهدون للبيت. مع الشباب هذا نادي دجاج شوي مثل ما تشاهدون. السلام عليكم شباب، عندكم الفريجين ما تشاهدون شباب. طبعا اليوم جولة اكل الشوارع شباب، انا واخوي حمزة، ويلا ويانا شباب اشوفكم الاكل شوارع شباب. يلا ويانا نشوف فيها ولا احسن اكل مطاعم لا اكل شوارع. طبعا شباب اليوم محمد راح يجرب اكل الشوارع. يلا شباب بينا خلينا نشوف شنو اكل الشوارع، الاكلات الطيبة. يعني هو اكل مطاعم اكيد شباب، بس يعني خلينا نشوف الاكل مال العراق ونشوف الاكلات الطيبة. يلا بينا شباب. شباب هاي اسواق يبيعون بيها مخضر فواكه. طبعا هذا اول مكان محمد راح يشتري من عنده. ما شاء الله هذا اول مطعم، ما شاء الله اول مطعم عليه. ما تشاهدون هسه محمد راح يفوت يشتري من عندهم. شباب حتى بتجينا لفه. يلا شباب ويانا. طبعا شباب راح نجرب كل اكل الشوارع هسه، بس ان شاء الله انتظرونا شباب. طبعا شباب هاي اللفة ب 1000 دينار فقط سعرها، كلش رخيصة. هاي قطية البيبسي. ما شاء الله مجرد. ما شاء الله والله تعالوا ويانا بسم الله. تعالوا معنا طيب. هذا بيه طبعا شباب هذا احد الناس اللي يشوف قناة محمد، مشكورين كلش. طبعا محمد يكل اللفة. شباب هسه حنكمل تجربة الاكل وراح نروح على مطعم ثاني. يلا بينا شباب. شباب هسه متوجهين على المطعم الثاني مثل ما تشاهدون. يلا شباب ويانا. ها السلام عليكم. يلا طبعا شباب هاي موزة وخوخه ب 500 دينار محمد اخذ. يلا شباب. طبعا موزة بسم الله. طيب يا محمد. طيبة. طبعا شباب هنا يشوون كباب مثل ما تشوفون. شباب هذول يبيعون كباب لحم ودجاج. مثل ما قال الشباب. شنو تريد محمد؟ كباب لحم بيع عادي. بيع؟ ايه بيع. بيع. طبعا شباب اللفة مال لحم ب1500، كباب لحم ب1500 اللفة. طبعا شباب راح يصير نفس التحدي، نشوف محمد ايش قد راح يصرف خلال هاي كلها الوجبات. شباب هنا التجهيز يجهزون مثل ما تشوفون، ما شاء الله كلش رائع. السلام عليكم. طيب محمد هذا الخوخ؟ طيب هاي الخوخ. ألف عافية محمد. بعد. شباب هذا دجاج مشوي. طبعا شباب محمد راح يحط جوا زلاطه للفه مالته. هاي طوله. حط طرشي، حط شيء. طبعا شباب تقدر تحطه بكيفك. طبعا شباب رشة ملح عليها. انت جاي. الف عافية. بالعافية. يعافيك. احمد النعيمي. طبعا شباب محمد راح يقعد هنا ياكل اللفة. طبعا شباب بيش سعره محمد؟ هاي ب1500 شباب فقط، سعره كلش رخيصة. من 10؟ 10 من 10. 10 من 10 شباب. شباب شوفوا الحشوه مال اللفة. الف عافية محمد. شباب راح ناخذ لنا مشروب، شوف بس معدي تنق يا شباب. يلا شباب طبعا شباب ياخذ لنا شيء يشرب لنا شوية تنق. يلا بينا. خذ لك مشروب طبيعي محمد احسن لك، لو غازي. هذا بالليمون يفيدك اتوقع. طبعا شباب لازم واحد ورا ما ياكل شوية، اذا بدات تتنقت يشرب له مشروب غازي حتى شوية ينزل لك. طبعا شباب محمد ما عجبه حال، راح ياخذ شربت. طبعا شباب محمد حال عجبه الكباب، راح ياخذ ب 4000 كباب الباقي. طبعا شباب هذا الدجاج المشوي. بيش سعر الدجاجة؟ طبعا محمد اخذ ب 4000 كباب. طبعا للاهل كباب جوا وايد. طبعا اخذ كباب شباب مثل ما تشاهدون للبيت. وهسه شباب راح نروح على البيت حاليا بعد ما اخذنا كامل، ومحمد طبعا اكل للشوارع وهسه ياذن المغرب. شباب بس بعد ناخذ بطل مي وننهي الفيديو. بعد بس ناخذ مي وننهي الفيديو. يلا بينا شباب. حاليا وقت اذان المغرب. طبعا تاخذ محمد قاص بس قال شبعت، وهسه وقت اذان المغرب. مع الشباب هذا نادي دجاج شوي مثل ما تشاهدون، ما شاء الله كلش طيب وريحته كلش ما شاء الله. وهنا صمون شباب. السلام عليكم. هنا وصلنا الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك، وانتم احلى متابعين شباب، ادعمونا وصونا، ادعمونا لايكات واشتراكات، وصونا 100,000 مشترك. طبعا شباب جبنا مي وهنا وصلنا نهاية الفيديو. اشكركم جدا على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.